هلا، واليوم احنا بالروزمان حتى اراويكم نوعية المعجون الاسنان اللي تبيض. اكو النوع الرخيص اللي هو 2.95 يورو، بس هذا هو فترة يصفرن الاسنان، وهذا النوعية الجيدة اللي تبقى فترة اطول. راح نروح على العطور. هذه العطور هي نوعين من ماركة لاريبا، اللون الوردي واللون الاصفر، ريحتها مثل عطر لانكوم الماركة. واكو عطر لاخ هم اني استخدمه، هو اللاريفا، هذا اللون الوردي، ريحته مثل ريحة الارماني My Way، فد شي كلش حلو. واكو هذا العطر الثاني، نفس العطر تقريبا ومقارب الى عطر My Way الارماني. هذني العطور. وسألتوني دائما على الحمر اللي استخدمها، هي ماركة ميبلين، هذا اللون الوردي، فد شي كلش حلو وطبيعي.